كما قال الله تعالى وانكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس شيء أحب إلى الله من نكاح بدلاله وليس شيء أبغض إلى الله من الطلاق. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين آدم عليه السلام وحواء رضي الله عنها. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين شيس عليه السلام وبيضاء رضي الله عنها. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين إبراهيم عليه السلام وسارة رضي الله عنها. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين يوسف عليه السلام وزليخا رضي الله عنها. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين موسى عليه السلام وصفورة رضي الله عنها. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين أيوب عليه السلام ورحمة رضي الله عنها. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سليمان عليه السلام وبلقيس رضي الله عنها. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى وعائشة الحميرة رضي الله عنهما. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين حسن رضي الله عنه وكذبان رضي الله عنها. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين حسين رضي الله عنه وشهرمان رضي الله عنها. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. صلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين.